يلا يلا. ما بدك تحولي مصاري؟ okay، بتفوتي على transfers.